मैं दावत देता हूँ अल्लान अदुउ मिन फ़ज़ीलत शेख जनाब क़ारी अल-मुक़री मुर्तज़ा अबू बकर सुलैमान फ़ल्यतफ़द्दल मशकूर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे तकबीर। अज़मते कुरान, शाने कुरान।
وكان بالمؤمنين رحيما وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه وأعد لهم أجرا كريما وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين
وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها. ما شاء الله ما شاء الله. والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله ما شاء الله. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها.
ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر. شان رب العالمین شان رب العالمین. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
يرحمون